عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بيكم يا حبايبي وفيديو جديد على قناتي. النهارده هنعمل مع بعض كيكة حلوة جدا، محشية من جوه كريمة اقتصادية سهلة جدا وجميلة زي ما انتم شايفين كده. شكلها حلو جدا، بصوا مبهجة. طبعا احنا ما حشيناهاش وقطعناها من النص. انا هقول لكم على السر بقى وعلى الطريقة بتاعتها بالتفصيل، هتعجبكم جدا ان شاء الله. يلا بينا نشوف الفيديو ونشوف المقادير مع بعض. ما تنسوش انتوا تتفرجوا على الفيديو، اعملوا لايك وشير للفيديو واشتركوا في القناه لو مش مشتركين وفعلوا جرس التنبيه علشان يوصلكم كل جديد. يلا بينا نشوف الطريقه مع بعض. دلوقتي يا حبايبي بقى علشان نعمل الكريمه بتاعه الكيكه بتاعتنا، اول حاجه هنعملها الكريمه علشان تستوي وتبرد معانا على ما نحضر الكيكه بتاعتنا. انا عندي هنا 3 كوبايات من اللبن او الحليب، 3 كوبايات يعني حوالي 700 جرام من اللبن او 700 ملي. وعندي هنا معلقتين كبار من النشا، وعندي 3 معالق كبار من الدقيق. هحطهم هنا وهنزل عليهم ب3 معالق كبار من السكر، وهكتب لكم المقادير في صندوق الوصف. 2 3 كده تمام. وهدوبهم بقى كويس قبل ما انزل على النار، ادوبهم كويس. وعندي هنا معلقه من بشر الليمون. نجيب ليمونتين كده ونروح بالمبشره نبشرهم، هناخد منهم بشر الليمون ده عشان بيدي طعم حلو جدا اهو كده تمام. هنروح بقى على النار نقلب فيه لحد ما يتقل الخليط معايا ويبقى خليط تقيل من المهلبيه. دلوقتي يا حبايبي زي ما انتم شايفين كده المهلبيه بتاعتي او الكريمه بتاعتي بقت جاهزه اهي بالسمك ده كده زي ما انتم شايفين. اول ما تبتدي ان هي توصل للسمك ده كده خلاص هنطفي عليها وهنسيبها بقى ونروح نحضر الكيك بتاعنا. مقادير الكيك بتاعنا بقى يا حبايبي زي ما انتم شايفين كده. اول حاجه عندنا هنا 4 بيضات بدرجه حراره الغرفه، عندي هنا كوبايه من الزيت، كوبايه من السكر، كوبايه من الحليب، معلقه كبيره من الكاكاو الخام، وجنبها كده رشه ملح صغيره، وهناخد كيس من البيكنج باودر او خميره الحلويات، وهناخد كمان معلقه صغيره من الفانيليا السايله، او تاخدوا باكو من الفانيليا اللي هو العادي اللي هو البودر يعني. وعندي هنا 2.5 كوباية من الدقيق او ربع كيلو دقيق. يلا بقى نشوف هنعمل ايه مع بعض من غير استعمال مضرب كهربائي ولا اي حاجه. انتوا لو عايزين تستعملوا استعملوا مفيش مشكله، ولو عايزين تحطوا في الخلاط مفيش برضو مشكله. اول حاجه انا هعمل ايه، عندي البيض بتاعي ال4 بيضات هحط عليهم معلقه صغيره من الفانيليا، رشه كده من الفانيليا عشان الفانيليا السايله بتبقى قويه، وهقلب وهنزل على البيض بالسكر وهقلب لحد ما السكر يدوب معايا. وبعدين هنزل بالزيت، يعني بين كل حاجة وحاجة نقلب كده تقليبة علشان المكونات تختلط كويس مع بعضها، ونعرف كمان ان احنا نقلب كويس اهو. لو انت هتعمليها بقى في الخلاط انزلي بكل المكونات السايلة مع السكر اهو. هي مش محتاجة خلاط ولا اي حاجة، هي جميلة جدا زي ما انتم شايفين وسهلة. دلوقتي بقى هنزل بكوباية اللبن او الحليب. الوصفة بقى دي بالذات مش هنولع الفرن قبلها، دي الكيكة الوحيدة اللي لازم تتحط والفرن بارد، علشان طبعا احنا عاملينها بحشوة فلازم تاخد وقتها كده. وانا بقلب كل المكونات السايلة مش حاسة باي سكر خالص، كل السكر داب معايا. هنزل بقى دلوقتي بالكاكاو ورشة الملح
معلقه كبيره من الكاكاو الخام او الكاكاو المر، وهقلب وهاخد البيكنج باودر وهنزل بيه على الدقيق. وطبعا بننزل الدقيق بالتدريج علشان كل نوع دقيق بيختلف على حسب كمية السوائل. ممكن يكون البيض كبير شوية عندك، ممكن يكون عندي انا اصغر سنة. تمام، فيبقى ننزل الدقيق بالتدريج علشان ناخد اللي احنا الكمية المطلوبة بس، او السمك المطلوب كده. تمام، هنزل بقى واحدة واحدة كده بالدقيق، واقلب كويس. طبعا الكريمه بتاعتنا او المهلبيه بتاعتنا نغطيها بكيس من فوق كده علشان وشها ما ينشفش، وتعمل وش كده معايا لحد ما نخلص الكيك بتاعنا. هنزل بكميه كمان من الدقيق، انا مخليه بس كده معلقتين لو احتجتهم، بس هي تقريبا كده بتاخد على طول. يعني انا ما بغيرش نوع الدقيق، بتاخد على طول معايا ربع كيلو من الدقيق او كوبايتين ونص من الدقيق. وطبعا عايزه اقول لكم على حاجه مهمه، نستخدم كوب واحد عشان نعاير بيه كل المقادير. يعني لو انت عندك اي كوبايه لازم تستخدميها تعايري بيها كل المقادير. هتاخد المعلقتين اهم اللي راقدين، يبقى هي كده خدت معايا كل الدقيق. انا مش راضيه افصل الفيديو علشان تشوفوا كل المكونات معايا وكل الطريقه بالتفصيل. تمام، انا كده خلاص السمك معايا بقى اهو زي ما انتوا شايفين كده، السمك الطبيعي للكيك كده. تمام، نحضر بقى الصينيه بتاعتنا دلوقتي بقى يا حبايبي. انا جبت صينيه ورحت حاطه فيها ورقه زبده. لو انت عندك صينيه ما بتلزقش مفيش مشكله، وهي اصلا كده كده ان شاء الله مش تلزق. لو عندك صينيه وما عندكيش ورق زبده عادي بطنيها بشويه دقيق ورشه زيت، يعني رشيها زيت كده او امسحيها زيت وحطي عليها شويه دقيق. دلوقتي بقى هنزل بالخليط بتاعي زي ما انت شايفه كده. كده تمام، ونجيب بقى المهلبيه بتاعتنا او الكريمه بتاعتنا. دلوقتي بقى يا حبايبي هننزل الكريمه بتاعتنا في نص الكيكه، مش في الجناب خالص، نبعد عن الجناب، ننزلها بس في النص اهي. تمام، طبعا دلوقتي زي ما احنا اتفقنا احنا هنولع الفرن اول ما نخلص الكيكه بتاعتنا. يعني دلوقتي الفرن مطفي، انا هولع الفرن وهروح منزله الكيكه بتاعتي، هروح مدخله قصدي الكيكه في الفرن كده. انا حطيتها في النص. تمام، هنروح بقى نولع الفرن وندخل الكيكه دي، والفرن بارد على درجه حراره مفيش حراره خالص، لمده ساعه، لمده ساعه كامله. ما نفتحش عليها لمده ساعه، لان هي هتاخد وقت لحد ما الفرن يسخن، وتاخد وقت لحد ما هي تستوي والخليط يطلع بقى لفوق، ويروح مغطي المهلبيه بتاعتنا او الكريمه بتاعتنا، وهتبقى الحشوه في النص. وهوريها لكم برده اول ما تطلع شكلها عامل ازاي. دلوقتي طبعا يا حبايبي الكيك بتاعي طلع من الفرن، ولازم يتحط في التلاجة على الاقل ساعتين علشان الكريمه اللي جوه الكيكه تتجمد وتبقى مش سايله معانا، تبقى حلوه وماسكه نفسها علشان نعرف نقطعها مع بعض. دلوقتي بقى انا هعمل صوص شوكولاته. صوص الشوكولاته ده اختياري طبعا للي عايز يعمله علشان يدي للكيك شكل حلو كده معانا.
فانا هعمله واحطه فوق الكيك ان شاء الله هتشوفوه معايا. انا عندي هنا نص كوبايه من اللبن، وعندي هنا سكر، ونص كوبايه من الزيت زي اي صوص شوكولاته بنعمله علشان نغلف بيه اي كيكه من فوق. وعندي هنا معلقتين كبار من الكاكاو الخام، خام فاتح، وهضربهم بقى كويس جدا مع بعض. ممكن تضربوا الخليط ده في الخلاط اسهل بدل ما تقعدوا تضربوه بايديكم. نفضل بقى نضرب فيه، كل ما نضرب فيه طبعا كل ما هيتقل معايا، وانا عايزاه يبقى تقيل. وادي يا حبايبي شكل الصوص بتاعنا زي ما انتوا شايفين كده، شكله عامل ازاي، تقيل وحلو اهو زي ما انتوا شايفين. تقدروا تعملوه في الخلاط، هيفرق جدا معاكم بدل الايد علشان ما ياخدش معاكم وقت، وفي الخلاط بيبقى سهل وسريع وما بيحتاجش اي مجهود. هنروح بقى نجيب الكيكه بتاعتنا بعد ما عدى عليها حوالي ساعتين. لو مش مستعجلين عليها سيبوها اكتر مده ممكنه علشان الكريمه بتاعتها، الكريمه اللي جواها تكون جمدت وحلوه. هنروح بقى نجيبها ونشوف هنعمل ايه مع بعض. وادي الكيك بتاعنا يا حبايبي زي ما انتوا شايفين كده، هش جدا وجميل. عايزه اقول لكم ان الحته اللي في النص دي طريه جدا. ما تغلطوش بقى الغلطه اللي انا وقعت فيها، يعني ما تطلعوش الصينيه على طول من الفرن علشان ما تهبطش من النص. زي ما عامله عندي كده، لازم تخلوها في الفرن حوالي 10 دقايق كده بعد ما تطلع. دلوقتي بقى انا هحط عليها الكريمه. سوري يا حبايبي، صوص الشوكولاته مش الكريمه. وهنبتدي بقى ان احنا نوزعه كده اي شكل طبعا انتوا عايزينه تقدروا تعملوه. انا هعمل كده شكل بسيط بالمعلقه سهل خالص اهو. تقدروا تنزلوا الصوص من الجناب بكل سهوله، مفيش اي مشكله. يعني احنا لو عملنا كده لتحت شويه الصوص هينزل كده من الجنب وهيبقى شكله حلو جدا اهو. كمان ممكن انزله معاكم، ناخد من النص وننزل كده في الحرف اهو. نحاول نعمل تمويجة كده بسيطة اهي. طبعا انا عندي صوص كمان فايض، لو حبيت ان انا ازود مفيش اي مشكلة اهي. تمام كده بقت جاهزة معانا. نقطعها بقى مع بعض دلوقتي بقى، نقطعها مع بعض نشوفها. شايفين شكلها عامل ازاي، تحفة جدا. انا هحطها بقى كده، ممكن ان انا انزلها كده من على كده، واحاول بقى ان انا اصورها كده اهو علشان تبقى باينه زي ما انتوا شايفين. الحشوه جوه و الشوكولاته نازله عليها زي ما انتوا شايفينها كده. شكلها بجد تحفه جدا، هتعجبكم جدا ان شاء الله. بتمنى ان شاء الله الفيديو يكون عجبكم. ما تنسوش تعملوا لايك وشير للفيديو وتشتركوا في القناه لو مش مشتركين، وفعلوا جرس التنبيه علشان يوصلكم كل جديد. واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.